اكو كلمة جدا مو زينة عند بعض الناس يكررها، من تقول له الله يجيب لك يقول يعني الله ينزل بزبيل. هذا مو خوش كلام، هذا خلاف الاعتقاد بأن الرازق هو الله عز وجل. الله مو لازم ينزل بزبيل، يحط لك بظرف ويجيب لك وانت قاعد ببيتك، يعني إلا بزبيل مثلا. الزبيل شنو فايدته؟ يجيب لك أموال يرزقك، وفي السماء رزقكم وما توعدون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الإنسان لا يحط بباله أنه بشطارته يحصل، كله من الله عز وجل، وما بكم من نعمة فمن الله. هل كثر آيات وروايات بهذا المعنى موجود، اللي لو نريد نتكلم بيها ربما الوقت كله يروح فيها، لكن كثيرة جدا. هناك أشخاص يثق بأناس ببشر، يعده بشيء يصدقه وبعدين يخلف كثيرا ما. ابن آدم كثيرا ما يعد ويخلف، يقلب، ما يبقى ماشي عدل. الحي يقلب، مو شكل مثل يقول الحي يقلب. بس الله ما أقول بس الله عز وجل، حتى أولياؤه الصالحون هم ما يخلفون. الله عز وجل لا يخلف الميعاد. الله عز وجل إذا وعد فعل جل جلاله. إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. تقول له روح تزوج، يقول أنا ما عندي. رتب أمرك بأي طريقة تزوج، يفكر بالمصرف البعدين. الله عز وجل يقول إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. شلون يغني؟ ما ندري شلون يغني، الله يدري. مو لازم تدري شلون الله عز وجل يغنيك بأية طريقة من الطرق. إذا شخص عادي يجي يقول لك روح تزوج وأنا متكفل لك، كثيرا ما يصدق هذا، وبعدين ممكن يغير رأيه، يروح بالليل يفكر يقول أنا ليش قلت له هالشكل، بطلنا عمي، يغير. لكن الله عز وجل ما يغير، إذا وعد فعل ووفى جل جلاله. يصدق بوعد الناس وما يصدق بوعد الله عز وجل. في ضمن حديث المفضل ابن عمر، حديث التوحيد، حديث طويل جميل عن الإمام الصادق عليه السلام، في ضمن فقراته ما معناه الإمام يتحدث مضمون الرواية عن الجنين في بطن أمه، وشلون الله عز وجل يوصل له الغذاء عن طريق الحبل السري 9 أشهر، وأمه تدير بالها ليكون بطنها تنضرب بالحائط، ليكون كذا، تخاف عليه، قاعد تحافظ عليه إلى أن يطلع ويلتمون عليه الكبار والصغار، أو هذا يقمطه وذاك يحط الممية بفمه، وإذا ما شرب ينقهرون ليش ما قاعد يشرب، ويودوه للطبيب. وهذا الوضع اللي تشوفوه، هذا الوضع الموجود، إلى أن تطلع أسنانه وبعدين يكبر وأكله يجيبوا الهيال، أبوه الأم الكذا يخافون عليه. إذا كبر وطلعت لحيته وشواربه يقوم يفكر منين أجيب الرزق. أنت هذه المدة كلها اللي لا تقدر تحرك ساكن، إيدك ما تقدر تحركها، رجلك أقل ضربة الإنسان ينتهي. الله عز وجل سخر لك أباك، أمك، أقاربك، غيرهم داروا بالهم عليك، الله سخرهم. الحين صرت الشوك بعد أن كبرت